زوين، سؤال واعر هذا. انت سؤال اليوم كاينين اسئلة بعدا زوينين صراحه، ما عرفت كيفاش وقع. زوين هذا السؤال هذا ديالك اخويا software، لان بزاف الناس كيعتقدوا ان ال MAC address كيتبدل. ما تتبدلش ال MAC address، وكتلقى شروحات في الانترنت وانا غنوريهم لكم. كتلقاو شروحات في الانترنت تيقول لك انا باش ما نسماوش، انت شوف هادشي كله كذب في كذب. انا نشرح لك علاش ما تيمكنش يتغير ال MAC address، طريقه تغيير ال MAC address، تغيير ال MAC address. دابا كاع هادشي اللي غنوريك كذاب هادو كاملين. تغيير MAC address. فهمت، انا جاوبت على بحال هذا السؤال. ياش انت تغيير ال MAC address. شتي كاع هادو اللي شارحين لك تغيير ال MAC address، كاع هادو اللي تيقول لك غير ال MAC address كذابه كذابه. اي تقني متخصص في ال réseau كيعرف ان ال MAC address ما كتبدلش. علاش ما كتبدلش؟ لانها هي عنوان فيزيائي كيكون، عرفتي باش تيكون في قطعه الكترونية كتكون في ال carte réseau. يعني الا بديت تبدلها كي غادي تبدلها؟ قول لي انا كي غتبدلها. هي تتكون adresse كاينه قطعه الكترونية، ما يمكنش ال software يدخل ويموديفيها، ما يمكنش. داكشي علاش مثلا، وهذه ثاني واحد المعلومة، الناس مثلا اللي باناتهم Google AdWords ولا باناهم PayPal، ملي كتكون خدام بهذيك l'adresse email، ديك l'application اللي كتكون خدام بها في تليفونك، هذيك كتكون تتسجل ال MAC address، حيت تيكون عندها accès باش نشد لك ال MAC address ديالك باش تكون عندي ال MAC address. ما يمكن تاخذها الا ب application، يعني خص تكون شي application. مثلا دخلتي لشي site web، ال site web ما تياخذش ال MAC address، خاصك تعرف تياخذ ال IP، ما يمكنش ياخذ ال MAC. باش ناخذ ال MAC address خص يكون software ولا application هي اللي ممكن تاخذ هذا ال MAC address. ف هاد ال MAC address الا خديتها، ونفرضوا مثلا بانات جوجل ولا شدات لك ال MAC address ديالك، ما باقيش تحاول ملي تكريي شي compte تحلو في نفس داك التليفون، حيت داك التليفون ملي تنقول لك تحلو يعني تحلو غير بلا تحلو من l'application. اما الا بغيتي تحلو من المتصفح ما سوقناش، المتصفح ما تياخذش ال MAC address، ولكن l'application كتاخذ ال MAC address. اذا ال MAC address ما يمكنش ليا نعاود نحل هذاك التليفون في سميتو. الناس اللي مثلا خدموا بشي Gmail، سمعوني مزيان، انت النهار الاول لونسيتي ال Ads لونسيتي بال Gmail personnel، هذاك ال Gmail كتخدم به انت، طبانا لك ال AdWords فيه، داك التليفون ما تخليهش مكونيكتي في ال réseau ملي تكون كريي واحد اخر تخدم به بشي PC. مفهوم؟ اما ال MAC address الاخوان راه ما تتبدلش، وما كاين ال software تيبدلها. خويا امين بغيت شي موقع نبدا نبيع فيه تصاور كنصورهم، Shutterstock مثلا. اختي مريم غير كتخربق، وانت اللي غتوريني انا كنخربق ولا لا. والله الا قال لك غير كتخربق، وسير اخويا تعلم شوية، سير تتعلم واجي يعطينا commentaire. والله الا قال لك تنخربق، سير قرا بعدا على MAC address فين تتكون. والله الا قال لك تنخربق صا ولا لا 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 بلاتي، هذا اللي قال لي وما تتبدل اخويا، تتبدل، ما كايناش هي في ال niveau hardware، لا كاينه في ال Windows، كتبدل غير من ال Windows.